والآخرين يا ذا القوة المتين يا رحمة المساكين يا أرحم الراحمين يا عزيز يا عزيز يا حليم يا كريم ويا نبي الشر شكرا بين القدم يا رب العالمين يغفر لما صليت يا الله بحمد الشر واضح يا رب يا رب العالمين أكبر الشهيد دربر حاضر قدر يا الله مهرباني করে আপনি আমাদের দোয়াকে কবুল করেন يا رب العالمين ربنا نواز يا رب العالمين دعاء الناس سبحانه يا رب العالمين يا رب العالمين حدث ورحمتك محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين وبعد عليه السلام تبين رسول تمام عبد الكرام صحابة أجمعين تابعين تابعين أئمة السلف الصالحين যারা এই দুনিয়া থেকে বিদায় নিয়ে চলে গেছেন আল্লাহ সকলের সব পৌঁছায় দিন